لك عمو انت كثير صغير، مين علمك على الدخان؟ ولا انت شو هي اللي عم تشميها؟ وانت ايش شغلتك فيهم؟ دي خلص روح من هون. والله منظركم كثير بخجل. فهمنا انه انتم عم تشربوا هالسم الهاري، شو ذنبهم هالاطفال لحتى تعلموهم؟ اخي شلون بدنا نرزق اذا خلينا يبطلوا يشموا؟ يلا ده الا ما كل يوم يطلع لنا واحد نخوجي. مو قصة نخوجي، هن صغار ما عم يعرفوا شو عم يعملوا، منظرهم كتير بقطع القلب، كل واحد فيه عمره 7 8 سنين، ما له فهمان شو عم يعمل. بس انتو كرمال ترزقوا، كرمال هالسم الهاري عم تبلعوهم يا اخي اطلع من راسنا. قوموا لك، خذ اختك وطلع لي شرط. يلا لا تخلي يرجعوا زي ما جابوا غلي. ها هذا المشهد كان تمثيلي وهو جزء صغير من الواقع اللي عايشينه نحن بالبلد. أنا بناشد رئيس الجمهورية، بناشد دولتنا، هذا الموضوع لازم بده علاج سريع. عن جد الموضوع كارثي جدا جدا جدا. هدول الأطفال مو ذنبهم أبدا، لازم ضروري يكلهم مركز لحتى يحويهم ولحتى يشوف مين خلف هدول الأطفال وينمسكهم.